سلام يا البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. راني جبتكم في جولة في الغابة هكا تنحيو على خاطركم. على بالكم انا في العطلة، جبنا الدراري، جبنا نحيوهم على خاطرهم. ها هم شوفوا كاين العاب، جولة مليحة شابه، جبتكم نحيو على خاطركم هكذا. ها الطوابل شوفوا تاع اللوح تقعدوا عليهم. ها هي جولة انا نتعلم، انا نتعلم جميلة، انا نتعلم. راكم معايا في حديقة باينام. هذه اللي ما يعرفهاش هي جاية في ولاية بزريعة. باينام هي معروفة، هاي غابة فيها الجعدولات، فيها كلش واش تحبي كاين. على بالكم العطلة وجينا نحيو على خاطرنا. خلاص خليها هي تواسي بعدها وطلعي انتي. من الجهة الأخرى نطلعوا على البحر ورا هذه الغابة. كملات؟ الطوموبيلات وسا سقسي شحال هكذا سوقي فيها، سقسي تكملي هذه، سقسي شحال هكا الكروسة؟ عليه ولا واش رايك تحبي هذه في بلاصة هذيك تنقزي؟ خلاص خلاص نزيد لون. ايه كيما تحبي. نحب هذه خير، هذه ولا هذه؟ ها قولي كم تنكزي هكذا، غير تنكزي هكذا خلاص نقول خلاص. وصلنا نروح نجيب الدراهم. خير وين خير وين تدور بها كامل؟ وين السيما طلع الفوق ندور بعد نزيد هذاك rond-point هنا. هي تتواسل انت بال télécommande. شوفي هذه انا نعاونها، هي تصوف فاهمه، نعاونها شوية وهذه télécommande كيما تحب. بدك تسوقي فيها؟ هذه هي، هذه هي. اي خلاص دوك نكمل لك الخمسة. ايه هاي الحمراء شوية كبيرة صح. خلاص حبسي. هيا شوفوا خيرة الطوموبيل كنت تسوق فيها. هيا استني دوك. صاحبة السيارة. هذه تخلصي عليها 10,000 هنا في غابة باينام. تخلصوا البنات، تخلصي 10,000 تركبي ولادك وتجري بيها. يا خيرت هذه الحمراء عجبتك؟ قولي عجبتك؟ روحي اكتيفي خلاص، ما تزيديش في السرعة. ونجيو حتى العواد. شوفوا يا البنات، شوفوا الخيالة العواد. هاهم يا البنات، شوفوا العواد، هاهم العواد معانا. هذه غابة باينين. شوفوا شحال شباب العود ديالنا، شوفوا الكونيج، شوف ما كاينش كيما المنظر الطبيعي. شوفوا الحطة ونقابلكم من جهة منها. شوف حد الدراري يديروا les aventures في الغابة. هذه غابة باينام، راني نقولو نعاود فيها. ماما دوكا حبت تركب في العود. شوف يا دوكا ركبت العود، هما طالعين فوق. شوف دوكا ركبت في العود وهي تمشي. هاكا لازم يا البنات نروح ونحيو على خاطرهم، فهمتوا يا بنات؟ هاكا قريب طحت. عجبتك هذيك؟ قولي عجبتك؟